Hello guys، اليوم ويانا لؤي وادم ويوسف. يوسف. لؤي، من اجيتنا؟ شيكاغو. من شيكاغو. قد كانت الطريق؟ 6 ساعات. 6 ساعات. إيه. 6 ساعة وجاي السفر. لا، غير هو مسافر جاي يزورنا. حج اخوي. فاول ما اجى لؤي، ايش سوينا لك لؤي؟ ها. شلون سوينا لك ريوق؟ يخبل. بابا موجود؟ كاهي. قمر وكاهي. وراها قوزي. وراها شلون قوزي يجنن. إيه. وشي سماطريه. صرماطية. صرماطيه صرماطيه. صرنا صرماطيين. صرنا صرماطيين، ناكل بس لحم بدون دم. عظامه، يعني عظامه. إيه. اللي ما يعرف شنو يعني صرماطي. يعني سراق اكل، تدخل تاكل ببلاش. هسه اذا تشوفون وياي، عندنا ال drone، ال gear مال والله عمي طاب سهل يوسف. مال لؤي، وهنا الادوات مال التصوير. راح نروح للمعرض نختار لنا كم سيارة، على الاغلب راح نجيب المرسيدس الرئاسية، صح؟ و طلعنا احنا. الفكرة اللي لقيناها. ها. والعباس. إيه. انت لا تطير، انت وين طاير انت كمان؟ هذا ما هذا بيروت، هذا لسه على update تبع بيروت. هي هون في قوانين، في stop sign، في طالعين احنا بال TRX، وهذا بابا قدامنا بالنيسان. بي زعلان، ماشي بسرعه، شوف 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 كيف قاعد يطلع دخان. بقول انا هذا مين متعلم؟ يوسف طلع من ابوها. قصدك انا وين متعلمة؟ إيه. منيح انه ما فيها summer tire. انت ما انت سامع الصوت؟ سامع. يوسف سوي. دخل نسمع الصوت. okay، يلا يلا خلاص. يوسف، ما تسوي تقلب السيارة فيها الحين. عيب عليك عيب. شوي شوي يا يوسف. خيي، طب شغل windshield. انا بسوق قطار، بسوي خلي القطار يسوي drift. هلا. ارتاح ارتاح، انا ما عايز اشوف الله اليوم. لا إله إلا الله. يلا سوي سوي. وين اسمه؟ إيه، جوالي في البيت. لا، هنا. يوسف، ابغاك تسوي. سوي. هسه اشوفك ابويا، يا انا ابويا، دير بالك. سوي. دير بالك. مش انا اللي عم سوق، شهد. الاغنية وين راح؟ وين صراحة الاغنية؟ You locked it? ها، لما lock it بيروح؟ It sucks. الصراحة يعني أصوركم شيء. Booty con este flow. Ando bien high, bien que tu story. Estás en el mismo party que yo. No vienes sola, tampoco yo. بس فيها دقات عمو. بعدين 90. هذا على البارد كله يطلع. بس ما على فيها هذه بعد. ظل ضرب بطناش كيف هذا الدب الدب يا ما سيد زين بقى. مستر بن. من يجي ابو الصوت؟ لا، مع وين البزونه؟ وين البزونه؟ شو مسميته شهد؟ هذه ال 420 وهذا ال 300. Hello. Hello. شكرا شكرا على التصوير، شكرا. مسعود، بزونة مسعود. بنطرون ابيض خرب. والله الابو شرفكم. برا؟ مسعود بالشوارع يفطر. ايه مزبوط، بنضل نشوفه على الكاميرا. مسعودي. Heavy duty Ram 2500. ايش رايكم بهاي الرام؟ طبعا راسي يوصل بس للمراية مالتها. هي برد عليك. ليش طالع قصير يم ال truck؟ احنا ما نحب نكون طوال مع بعض الناس، يعني بعض الناس وبعض السيارات. مع السلامة. تفضل تفضل، ladies first. يا طلع. لويجي. هذا غير رايه، طلع. لا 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 لا، تعال. Oh, yummy! He's excited to play with you. مامي مامي بابا كوتو هو ماريو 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 jump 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 good boy. اوه لويجي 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 jump jump لويجي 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 ماريو ماريو ماريو. ماريو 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 oh good boy. انا بطلوني ابيض ديش ما جت المحل هذا كله انقلب اسود. لا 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 وقر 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 شربك وقر وقر عليك العباس. ليش بتريد؟ لا يا تخاف منه؟ مو اصور حصل لي. توضأ. تسبحين لازم. اسبح. يومو فدوة التيزة، يومو فدوة التيزة، يومو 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 يومو. بعد من ال excitement، بعد من ال excitement قام يقمص، من ال excitement قام يقمص، من ال excitement قام يقمص، يومو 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 يومو. لويجي. تعال تعال لويجي. ماريو. تعال ماريو، تعال هنا يلا. يومو فدوة، يومو فدوة، يومو فدوة. اي بعد داس على رجلي صار طين. بابا يمشي ويتأثر بيهم. وين المفتاح؟ يعني يقدر يمشي ولا ما يقدر يمشي؟ والله وين المفتاح؟ روح يم لؤي، روح يم لؤي، اركض. شاهد. مو اني، مو اني. شاهد. مو اني ابيض. ولا لويجي. مسعود خطية مسعود. مسعود راح بيناتهم. حنان يا حنان. واخيرا الكمارو الشبه خلصت. طبعا I know بذاك ال vlog راويتكم اياها مفسخ على خير، بس هالمرة بعد رادها بس شغل بسيط اللي هي ال front bumper. اتوقع راح يصبغوها ويمعجنوها، وال side skirts يمكن يبدلوها. Yeah, basically it's almost done. هسه أنا اقدر اطلع وافحط بيها، لانه I think هذه السيارة V6، اتوقع V6 يا اما V8، ما اتذكر. لو SS هي العادية، انا صار لها سنتين وما اتذكر يا موديل. بارد ثلج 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 ثلج. هاي شو فور؟ I love you mommy, I'm sorry, don't jump on me, don't jump on me. يومو يومو فدو خده بنطلوني دير بالك. صح لقيت الانترنت تذكر يوم اللي كنت سويته جبت واحد مكسيكي سوى اليوم شديت الانترنت. والله شوف ال horn، شوف ال horn. ولا خطية. شديت انت جونيات وهذا هذا البوري؟ شديته إيه. هذا البوق يا بوري. هو بوري. شو اسمه؟ بوري. لا هذاك قوري تعال. ها اللي بقينا ما حاجة. لؤي هاي السيارة اللي انباقت. هاي الدورنجا. yeah. هذا لا هذا صور. سوي احمد البشير. سوي احمد البشير. والان مع المفاجاة الكبرى. خطيه ليك امان. بس حلوة والله. اكل مال بزازين؟ سمعت يوسف؟ يوسف اكلوا اكل مسعود. خطيه. خطية بابا. وشو حسن؟ 53. اكبر من جدي. دخلهم جوا وارجع حط له خطية. تعال افتحين المفاتيح. يا مفاتيح. حق الجوا. انتم على اساس تختارون سيارة، اختاروا يلا. يلا ولا يا دبة. اكلوا الاكل مال مسعود خطية. شوف المي كيف مجمدة. يا دبة يا مدبدب. ما تلحقها بسدة الباب. ما تلحقها هاي والله. طبتها تخبر. والله عادية ولا سكاش؟ ها ماما. بتحكي من الكاميرا. ماما بتشوفي حنان؟ شايف هيدي اللي هون؟ شايف هيدي؟ هي خريطة والله مش يلا كملت. اوتوماتيك هي ثلاث الخريطة. مرات بقول لك هذا كونفرتر خريطة. بقول شاشات مالتها وبقول غراضها وطلعوا. يا ماما. استاذ طلع بيها crack بال transmission. ايوه مفتوح خريطة ال transmission مفتوحة. كلها فتحتها اني البارحة. ماكو كلهن غاليات ال dealer المغلق. كلهن 14 على ال dealer المغلق دي يقول. هاي 2000 وكم؟ هاي 2020. يقول لك ماشي 1000 وش قال؟ 1400. والله ايش، حادث ولا مسروقه؟ لا، هي حادثه، انا اخذتها مضروبة من قدام كانت. ابا هسه ايش ناقصها؟ ما ناقصها شيء، كملناها، نشد غراضها، بس الجو بارد عفناها. حتى اذا كملتها لازم ابقيها هنا، ما اقدر اطلعها برا. يا حطها بالدار عندكم. بس طلع هالدار هذه. طلع هالدار يسوي، حطهم بالصف. اعطيني اياها، انا اسوي لك اياها. شفت النظرة؟ تعال مسعود، تعال تعال حبيبي. وين حنان؟ وين مسعود؟ مسعود وين؟ بقى راحوا على مسعود، راحوا على مسعود. مسعود لطيف. يا حنان. تعال هي. ماريو، لويجي. اوه يوسف، سمعته؟ يخوفوه المسعود. دي موي خطية. مسعود، تعال. دخلهم بابا، دخلهم جوا. مسعود. إيه، ليش بده يدخل جوا؟ جاكي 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 جاكي، اقعد. تعال، ايش فيك؟ مسعود عراقي. شيله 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 يوسف، شيله. يجيني مدمه، يوميا مدمه. ما شاء الله، تعال. يا دبه. شو صارت بعد؟ انا يوميا يجيني مدمه. ليش هم يعضون؟ لا يتعارك ما ادري وين ويجيني. يوني يوني يوني. هاي بالصيف الطيار كله يروح يجيب لي حيه ويجي. انت مدور مشاكل. يتعارك ويا الراكون. يجيب حيه ويجي. يتعارك ويا الراكون، يتعارك ويا الراكون، ايه. طيب وين حنان؟ انا خايف على حنان الصراحة. عندي فيديو مصورته بالليل، جاء اكو بزونه بيضة جاي المحل متعارك وياها، الدم وياها وطلع. شغلت لهم ال siren، يلا فكيت العركه. ماريو، لويش، تعال. اوي. خاف تتاذيه اذانه يمكن. لا لا لا، هي تعال. ما ندخلك جوا، ندخلك جوا. no، خطيه، they would. ما يشتغل. دوس brake. بطاريه. خلاص، ما في نصيب. خلاص، ما راح يشتغل، ما راح يشتغل. يمكن لانه it's frozen. no. no، بطاريه، جو بطارية. بارد. ما طول ما مشتغل. خلص لحاله والله، بس هيدي لازم قربها لقدام تشيل ال safety. ما في نصيب. وتدوس brake بعدين. هات الصيف. بس والله سريع المقموع. ايش؟ ماشي. والله؟ والله. ها، وين مشيته؟ 900 سي. بابا، وين مشيته بدوني؟ 900 سي. هو سريع والله. يعني تدري بقد ما طاري مرتين؟ شيل المقدار. اي، موتوري 400 سي سي وهذا 900. صدق لا، انت ما شفت موتوري، ما شفته. هسه نطلع سيارة ماما من نرجع. تعرف تسوق؟ تعرف تسوق موتور؟ ها، قررنا ناخذ المرسيدس الرئاسية والدب، فهسه يسوون jump start. حناخذهن البيت، نحط عليهن ارقام، وراها نروح نصور. so, اخذنا المرسيدس الرئاسية لو يختارها، وحنرجع البيت نحط رقم على السيارة لأنه يجينا المعرض بدون رقم. وانا بابا يا نجا، شد، امشي. مش مو منا. خفف له، خطية. طبعا بدنا نمشي 17 18 ميل بالساعة، يعني ايش قد يوسف بالكيلومتر؟ دوس ال okay 30. Arriving after 3 business days. 3 hours later. ان هاي السيارات القديمة، يعني technically هاي السيارات مصممة انه تنساق بسرعة بطيئة هادية cute وكذا، و then boom تجيك هاي السيارة تمشي 20 ميل بالساعة بس، وال highway مالتنا او الطريق مالتنا السريع اقل سرعة 45، 35 او 45. حدود السرعة 45 ميل. ايه. اقل سرعة بيسمحوا لي فيها قانونا بلا ما تعرضي حدا للخطر هي 50. 35 تقريبا لو 30. لا، اذا سرعة 45 تقدر تمشي 50. عم نحكي عن اقل شيء مسموح. اقل شيء مسموح، ايه. اقل شيء مسموح 30 mile per hour، اقل من هيك بوقفك الشرطي، بيقول لك انت عم تعرضي حياة الناس للخطر. صح. بيجي لازم واحد تمشي مسرع ابطا وراكي. من هذا، بس هذا صراحة ما تصير، نادر ما تصير الا ويا ال very old people اللي كلش كبار بالعمر، ف yeah. يلا ادم، يلا ادم. I think he doesn't know how to press the gas. صار إشارة حمراء وبعدها ما عبر. يلا ادم. خطية يوسف. تجي نمشي قطار. We're definitely gonna get pulled over. راح يوقفون الشرطة، ده هالقد قاعد يمشي، قاعد يمشي 18 ب zone 45. بالنزله هلا بتسحب معه عليك بالنزله، صرنا 23. خاف كأنه ما يخاف يدوس بها بنزين قوي. ال pedal او الدوسة مال المرسيدس القديمة من صعدت بالبيضة الدوسة. ادم. ايه شوف. ايه ادم. انا السيارة هي اللي I'm trying to accelerate، بس هي اللي قاعد تنتع. خاف ما بيها بنزين. لا، فيها بنزين، بس عمي حكى لانه ما هي طالعه من زمان. ايه، لا تحمى شوي، لا تحمى. يا فخليك وراي. احنا وراك عاصين، يعني there is no way، ما نقدر نعبرك، مجبورين نبقى وراك. يا عمي حط، لا، الحين اوريكم الشبح ايش تسوي، الحين اطلع قدامكم. دوس brake، brake، brake. حقي ما يشتغل قوي، فانا دخيلك. يوسف، brake مو قوي على كيفك. تتمنى ترجع بال TRX، ها؟ ها؟ تتمنى ترجع بال TRX؟ لا اخوي، هذه السيارة كذا قويه. كذا قوية. طيب الحين انت قاعد تسمع واحد قاعد يزمر برا ولا لا؟ هذا انا يوسف. قاعد ادمر لك. لا، لان هي تبي من جوا. I don't know. Okay يوسف، خلاص، اي واحد يزمر لي يوسف بدي اياك تفقع ب horn. Horn؟ ايه. يعني beep. يلا احنا وراكم. يلا مع السلامه، bye. يلا bye. شلون صار؟ ضرب الاشاره. ضرب الاشارة يا ولد. وشاف بارده، كل ما تحمى تفتح المواسير مالتها تصير اسرع. هي مازوت، ديزل؟ لا. بنزين؟ بنزين. يا الاشارة بلشت، اسوي كان يفلت. هيدي اذا حدا بده يستعملها بالشتاء هون بده يدورها قبل بساعة. ايه. خليها تحمى على مهل. قام من يمشي بس 20، هسه قام يمشي 45 و50، ما حد لحق عليه. 60، 65 كنت ماشي انا. ايه. ما كنت عم لحق. ما يشتغلون عليها. بدا يراوينا حركات. غير هو ال cushion مالته هم يسوي هيك مريح. خيال تريد خيال. عبالي يصعد فوق الحشيش. صور الموتور. ليش ساق الموتور كله فوق الحشيش؟ ايده بمكانها توقف. والله ولا زحمه ولا شيء. والله bro، انت شفت bro، قاعد اضغط في البيت ما كان يشتغل. الوحيده اللي توقف. نوف الأناقة بالبيت. راح أبدل هدومي، ألبس هالشي دافي، حتى لو ما راح يكون أنيق للتصوير، بس we gotta do what we have to do، ماكو غير حل. He's fucking calling me. معود انت، امشي بشويش. Ya no estamos pa' la movie y las cadenas. Estamos pa' las cosas que. Chequéate la mía, cómo es que suena. ما ادري ايش تصنيع عسكري، ماخذ دوره بالعراق يا صدام حسين. كاسيتات. خطية. No, it's not the same. انزل نزل نزل نزل. ايه بعد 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 بعد. ايه. Look that way. Right. Look that way. Guys، ناخذ break لان ايدينا تجمدت، مع انه احنا parking معزول، بس برد برد بشكل مو طبيعي. وادم خطيه تجمد ويوسف تجمد ولؤي، بس شلون صور الا بشده. تشوفون. شلون صور؟ شوف هاي الصورة شلون جنة. هاي انت قلت لي عدل المرايه، عدلتها بايدي. في هون بال center console، طلع على المرايه. إيه، ليش طلع على المرايه. ليش ما تعرف؟ لا، مسواها بيده. هو قال لي سويها. نحط كاسات. حط كاسيتات. Lionel Richie، Can't Slow Down، Elvis، Good Records. يا اخي، وين الكتالوج؟ مش الحال، فتحته. والله. 0430، ايه، country hits. يا عمي حط شيء، خلينا نجرب فيه اذا شغال اصلا ولا لا. صلي على النبي انت. صور جنة، بس الصور اللي اخذتها بالكاميرا مالتك احلى طبعا. هاي الصورة مالتك هاي طلعت هسه، شوف. Yes. شو بزع. اه لا والله، صورتك حلوة. طلعت لك هاي الصورة، شوفي واحدة. كلش حلوة. تخبط. كل الناس تقريبا. شلون لؤي؟ انت ما ترجع البيت اليوم بدون الصور ترى. لا، روح، لازم نشرب بعد شاي يمنح. يا man، هاي صورتكم تخبط. هاي كلش حلوة. في انا صورت. في وحده ثانية كمان. في حلوه. انا صورت صور كثير حلوه. هاي إيه، انا كلش صورت. عجبتني هذه. هاي يوسف صورني اياها. كاميراتي. ليش؟ ما لهم علاقة هنا. نطلع السلاح ونصور صورة من ورا. I would say I don't هذا بالبيت. recommend it صراحة. يا هذا. بالبيت سويها، بالجراج، طلع سيارته وصور بالجراج او in front of our house يعني. لا يدري. لا لا، ما انصح، حتى لو امريكا لا تطلع سلاح، خصوصا private area لا، لان هذا ال parking كله يعتبروه private، تدري ولا لا؟ إيه، لا لا لا. جرب تصور بالدرون، تصور تنزل سيارة الشرطة، تدري ولا لا؟ ابو يوسف. اوه، بيها فتحة سقف. طيب شوف بدون غاز يشتغل. بس شفرة، بس ما بتفتح panoramic. ايه يوسف، طب بس شوف هاي موديل بدون. عم 90. بحاول. قد 90، 91 هالموديل. آه، 91 صحيح. 91. طيب يلا خلينا فيها نطلع هاي فوق. الفتحة ال cute. بالدرون. اه يلا، go get the drone. لا، اول شيء خل على طبقتنا، لازم نصور السيارة ونمشي. صح، بس لازم تطفيها لان لا، الصوت مو نطفيها، طبيعي. لازم نطفيها. مرة كلش لا، عالي. لازم. ما اسمع. عندنا جنبها، نسوي لها جنب. Okay، انا جبت وياي ال stand. الشباب موجودين، عندنا مصورين. Guys، وياكم شهد من المستقبل. طبعا اني خربطت هنا وصورت لكم كليبات كاملة واني قاعدة اسولف بدون audio، فاللي صار هو واني قاعدة اصور بالكاميرا مالتي، المايك شبك على لؤي، فأنا كلامي موجود بس صوت لؤي كان بالفيديو وهو يقول افتح البنيد، سد البنيد. والصراحة أني ما اكتشفت هذا الموضوع إلا بشكل متأخر، إلا بعد ما سولفت وصورت كل شي حتى اكتشفت إنه ماكو صوت بالفيديو. فعلى كل حال، أتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وإن شاء الله أشوفكم فيديو جديد.